مزين راسو، شاكر راسو. هذا هو تيعيطوا ليه شكار راسو، هو هذا. كاين فيه هذا اللون وكاين فيه نوريهم بزاف حتى د اللوينات. ونوريوهم هذا اللون الاخر. وبالنسبة لل client ديالنا ديال مكناس اللي جا من طرف عتيقه ام محمد، ناقص 50% عن اثواب الشرابي في مدينة مكناس. مرحبا بالجميع. شكرا لكم، الله يكبر بكم، ومرحبا بالمشاهدين الغاليين، مرحبا بكم والف مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، نتمنى يعجبكم. اليوم الناس ديال مكناس، اليوم تبرعتوا يا الناس ديال مكناس، النساء ديال مكناس ما شاء الله. اليوم غادي نبداو لكم بهذه المبره هذه، هذه المبره هذه. لوينات فنين زوينين ما شاء الله. وحتى الاثمنه عندهم حتى الثمن زوين ما شاء الله، حتى الثمن زوين عندهم. والتعامل التعامل المعاملة ما نهضروش عليها ما شاء الله. لقيتي على راسطان بصراحة، هذا البنيات زوين. ويكون الستان تحت منها. زوين الصراحة، ديالو في كل شيء، اللبيسات في البوديات. اسبوع شي حفلة ما شاء الله. هذه مليفه، وري لهم اختي هذه المليفه هذه اللي هي حمقاتني. هذه مليفه غزاله، هذه مليفه محفره زوينة، كاين في هاد الالوان هادو، في جميع الالوان فيها تبارك الله ما شاء الله. صراحة هاد اللوينات فيها زوينين. هاد الكاشيري هذا بحال الغوزي هذا. واللوينات ديالها. كاين هاد المنبت هذا، لا هذه المنبت ديال التكاشط. تكون عروسه ان شاء الله تكوني عروسه اللي رابحه. واش ديري معاهم؟ واش ديري غير الثوب نتيا؟ ديري pause، ديري pause. كما قلت لكم هذا حتى نتزوجوا رابحه عاد نشريو ليها هذا، تشدوا الموافقة من بناتها بالحق. وهذا الاخوات هاد اجي ورينا انت يا اجي المرضي ورينا، اجي ورينا شكون اللي غيجي ورينا التوابات. حشموا حشموا من الكاميرا حشموا. هنا كاين هاد الكمخه هادي بجميع الوانها ما شاء الله. هاد الكمخه شحال دايرة؟ عطينا الاثمنه، عطينا الاثمنه ديال هاد الشيء هذا. نعم. السلام عليكم اغلى المتتبعين، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم في هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. اليوم جبنا العيالات ديال المكناس، اليوم برعناكم عند اتواب الشرابي. الشرابي. مرحبا، راه كاينين بزاف ديال التويبات والشكيلات. عافاك قول لنا شنو التويبات. كادي، هذا كريب كادي. كادي كيجي بريو، كيجي قفطان، وكيجي سكشيطه deux pièces، وكيجي حتى جلابه. بالنسبة للوان راه فيه اللوينات كاملين اكثر من 40 لون، كاع اللوينات كاينين. وكاين حتى الكمخه محبوبه الجماهير اللهم بارك، كمخه qualité première، كتجي قفطان وكتجي قميص من تحت جلابه، وتجي جلابه بالقميص ديالها، فيها كاع اللوينات. يا سلام. فيها اكثر من 6 الزواوق تبارك الله، وكاع اللوينات كاملين تبارك الله. معروفة تبارك الله. هذه drap de soie معروفة، هذه drap de soie deux faces. بالنسبة اللي كيبغي يدير تكشيطه خفيفة ديال الحرير، كيدير تكشيطه وقفطان من ناحية كتجي خفيفة، وكتجي قفطان وتتجي جلابه وتجي قميص من تحت جلابه. ما شاء الله. بزاف ديال les modèles و les motifs. كاين هذا البروكار حتى هو راه كاين اللي تيجي بالسروال وتيبغيو هذاك الفوقاني ديالو كيجي سكشيطه وكيجي بحال جبادور، حتى جبادور كيجي. كاينين فيه بزاف ديال الشكال وبزاف ديال الزواوق. وكاينه هذه خلاص، هذه بلا ما نهضروا عليها، ديال تليجه، تليجه تليجه اللهم بارك، فيها كاع اللوينات. شوف هذا الغوزي ديالها اولا تقريبا 5 ديال اللوينات فيها ما شاء الله، غزاله ما شاء الله، اللهم بارك. وفيها ثمن خيالي، الثمن اللي بغى الثمن حتى يدوز للمحل راه كاين ثمن مزيان. مرحبا، جيو عندو المحل وقولوا جينا من طرف عتيقه ام محمد، غيدير لكم معكم الثمن مزيان. من طرف عتيقه ناقص 50%. العيالات ديال المكناس استافدوا من هاد العروض وتبرعات، تبرعوا. وكاين المليفه الاولان هذه تبارك الله، تبرعوا النساء ديال المكناس. هذه ما كاين لا تحباب لا حتى شي حاجة، ال garantie لا ما شاء الله زوينة هذه. 24 لون مجربينها. هذه خداوها الصديقات ديالي خداوها. هذه اللي فيها زواقها منها، وكاينه حتى ال simple ديالها اللهم بارك. 24 لون، كاع اللوينات، الكحل، الباج، كاع اللوينات، العريسات، الحاجات، اللوينات ديالهم كاملين كاينين. وكاين هذا الحرير فلوك حتى هو اللهم بارك فيه face مزوق، وكاين ال face حتى ال simple اللي بغى يخدم ال simple كيجي قفاطن وسكاشط وجليلبات حتى هو اللهم بارك. كاينين هو هذا، كاينين بزاف ديال الحوايج. الا جيت نهضر راه خصني 3 ايام وما نسالي لكمش هادشي. ما شاء الله داكشي تبارك الله. يا سلام تبارك الله غزال. بعدي هي باش يبان. لا عيني نوري للناس الاثواب. لا تبارك الله غزال. هذا ديال المليفه، كاين اللي زوقها من بحال ما هكا، وكاين اللي simple ما شاء الله. راه مليفه deux soies شي حاجة top. كاينه حتى الاورغانزا. يا المشاهدين. وهادو قلتي لي غزاله شنو ما شاء الله. شنو هذا سميت هذا؟ حرير floque هذه double face، هذه فيه ال simple ومزوق. نيورطي غزاله غزاله ما مجرباها. تتحبب ما حتى شي حاجه، شي حاجة top. كاين الاورغانزا سي تبارك الله فيها فوق 40 لون. بالنسبة اللي كيبغي يدير التكاشط ديال الاورغانزا brillant، تجي قمايص من تحت الجلالب وفوق الجلالب. خلاص ما ندويوش على الكريب، راه كاينين فيه بزاف ديال les choix. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله مزيانه وفيهم كاع اللوينات. وجينا لهاد الشريف ديالنا هذا. عافاك، بغينا نشوفوا هذا. بعدي لهي باش اجي لهي، سير لهي، هاتي راه بحال هي، سير لهي. يا سلام يا سلام، هذا كيجي مخاوير، كيجي قفاطن، كيجي التكاش ديرو فاش ما بغيتو ديروه. هذا الاخوان والاخوات هذا كيتخيط simple، تقدر تطرقو بالماكينه، كيجي بحال شكل المخور، كيجي يا سلام بلا ما تخسر عليه السفيفه ولا شي حاجه. هو اصلا مزين راسو، شاكر راسو. هذا هو تيعيطوا ليه شكار راسو هو هذا. كاين فيه هذا اللون وكاين فيه نوريهم بزاف حتى اللوينات. ونوريوهم هذا اللون الاخر تا هو فيه هذا اللون. هذه زواقه 3D، هذه مضروبة بال évasé في الجناب هكا وهكا. عندي هذا. وزاد هذا التويب هذا. ال beige 3D بال bleu pétrole وبالكحل. يلا النساء ديال مكناس مرحبا بكم، ام خارج مكناس مرحبا بكم. اثمنه خيالية اللهم بارك. صحيح حنا خدينا شي بركة خديناها، ولكن تشوفوها ان شاء الله عندنا في فيديوهات وحدين اخرين ان شاء الله. وكاين هذا حتى هو، هذا بالنسبة للثمن ديالو الصراحة الثمن مزيان، الصراحة الثمن فيه الثمن ديالو زوين. المتابعين ديالنا. بالنسبة لمحلات اخرين الثمن ديالو ثمن مزيان الصراحة. حنا ما بغيناش نحرقوا لكم المراحل، بغيناكم تجيو نتوما وتشوفوا بعينيكم. يا سلام، اقضي ووال اوال اقضي اقضي اقضي. هذا نسرحو بعد شوية. ما شاء الله ما زغنينو من فليم انسقمي فليم وراه غروبه ليتك العروض غذان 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 بزاف غير الاثمنه. والله العظيم الا اتبهر ما تبهرمش الاثمنه نس الاثمنه نس غذان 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 باهره باهره باهره. هانتي هانتي يا لاله، هانتي هانتي هانتي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هانتي عيشه خدوج. ورينا داك الشيء اللي لهيه. فاطمة. اجي بحال كرا بحال هنا. مالك في الليل مالك في الليل. نوراد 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 تاويم التواب. يا نوراد ويا التواب. هذه المبره منبته، الناس اللي كيبغيو الالوان، عشاق الالوان. هذا الازرق بالموف، يا سلام يا سلام. هذا اللون الازرق هذا. غدوي ذا عتيقه. لا انا ما كنفهمكش شنو تقولي الانجليزي. اجي بحالك لهنايا. تبارك الله عليك. ها انت يا اختي، انت شوف هذا اللون، يا سلام. وحتى كاين هذا المنمر تا هو المنبت، هذا كيشبه لهذاك الاخر الاماراتي. هذا تبارك الله تا هو غزال، تا هو تبارك الله زوين، عشاق النمر. وهذا عاوتاني انا هذا اللي حمقني عاوتاني، هذا حرير البنات، هذا الحرير تبارك الله، هذا غزال، هذا الحرير هذا زوين، قفيطنات تكيشطات. هذا اللون بالاخص، هذا اللون هذا واعر. يا سلام واعر واعر واعر. المهم كاين تويبات زوين الصراحه، وحتى هما كيتعاملوا زوين. جي شوفي هنا. وكاين في الزيتي هو. الاسود بالذهبي. ما شاء الله. كاين في الالوان حتى هو هذا. هنايا كاين الكريب، هنا ال premier ديال الكريب هنايا، يا سلام غزال هذا الكريب هذا. هذا الكريب هذا، هذاك اللي حدا الباب اللي من الهي اللي شفنا الاول راه ماشي هو هذا، هذاك راه زوين، ولكن هذا اكثر منه. هذا كريب كوريا واعر يا سلام. والاخت رابحه ممكن تشوفي لنا هذا الاتجاه هذا. وهنا خلاص، هنا هادشي هنا اللي منبت، هنا اللي في الفيترينا هادشي اللي منبت، هادشي ديال العرايس وديال الحجاج وديال النفايس، يا سلام. شوفي ديروا لي واحد الدوره، دوره شامله. هاكي سالي سالي. لا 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 يخليك هكا صافي، ديري دوره شاملة على هاد. وجي تشوفي لنا هنا هاد، هاي شوفي لنا هاد الخيرات اللي هنايا. ما شاء الله. شوف على هنايا. فكرة. راه المحل تبارك الله راه كان عامر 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 ما شاء الله قسما بالله. شوفي هنايا خصنا حتى تخوى المحل باش نصوروا معاكم ما شاء الله. هنا راه الاضاءة، الصراحة الاضاءة ما عطاتوش حقه في التصوير الصراحه. داكشي الصراحة زوين. يا سلام. هانتوما عشاق الكوتشي ما شاء الله. وهنا النمر ما شاء الله. المهم حدا خدينا شي حاجه. المهم هذا سمح لنا المعلم هذا ما شاء الله. شوف هذا حتى هو منبت، هذا اللي كيقولوا له، واش كيقولوا هذا الاماراتي، حرير الكوتشي. ها انتم الاخوات، داك الشيء كيهرب غير بوحدو. ها انتم حوتو مطليه بالصابون. انت تشوف هادو الاخوات هادو كيجيو مخاور بلا ما تضيعوا عليهم السفيفه. هو اصلا شاكر راسو بلا ما يحتاج السفيفه. انا بغيت ناخذو الصراحه، ولكن ما بغيتش ندير لا سفيفه لا حتى شي حاجه، انه هو اصلا زوين بلا ما يحتاج. ما شاء الله، اللهم بارك. عجبني داك الابيض وعجبني بصراحة القرونه. الكرونه وهذا اللون هذا. إلا كنت لا لا، حتى هذا تبارك الله. غادي ناخذ هذا اللون هذا بالتحديد ان شاء الله يا ربي. هذا تبارك الله حتى هو. هنا جلالب، هنا جلالب، وكنزيد ناكد راه الاثمنه خيالية مقارنة مع محلات وحدين اخرين. ما شاء الله. ضربيه على ال drapeau، ضربيه على ديك الراية. يا سلام، الله يحمي الوطن ديالنا ان شاء الله، المغرب ديالنا ما شاء دوري لي على هاد، دويره على هادو. هادو كلهم الاخوات، هادو كلهم منبتين، هادو كلهم منبتين. راه التصوير الصراحة ما عطاهمش حقهم. الله. شديها كعاتك اختي. هنا كاينه المبره خلاص منبته، عشاق المبره المنبته، شي حاجة جديدة ماشي داك الشيء القديم. هنا الانواع ديال الجوهره، جوهره بكل انواعها. ايوا اليوم على فكرة اللي جات من الطرف ديالنا تقول لهم من طرف ربح ام الايتام او عتيقه ام محمد، وغيزيدوا ينقصوا بشحال اخويا؟ اللي جا من الطرف 50% قال لك. اللي جا لا سي وبالنسبة لل client ديالنا ديال مكناس اللي جا من طرف عتيقه ام محمد ناقص 50% عن اثواب الشرابي في مدينة مكناس. مرحبا بالجميع. شكرا لكم، الله يكبر بكم، ومرحبا بالمشاهدين الغاليين، مرحبا بكم والف مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. نتمنى يعجبكم، ولكن الصراحة راه بزاف الحوايج ما صورناهمش لكم. انا غندير دوره شاملة باش كل شيء يبان، والنهاية ديالها باش تجيو نتوما تشوفوا داكشي اللي ما عطاهش حقه التصوير. وشكرا لكم على المتابعه، الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. شنو خديتو نتوما؟ حنا خدينا، حنا تقدينا، حنا راه ماشي اشهار، حنا راه تقدينا وخلصنا. حنا تقدينا وخلصنا. حنا راه ماشي اشهار، حنا غير عجبنا المحل وعجبنا التعامل ديال مالين المحل وخدينا لكم هذا الفيديو هذا. ما قلت لها والو، غادي نديروا فيديو ونوريو لهم. انا اللي مصرة على عتيقه، قلت لها والو، غنحطوا واحد الفيديو نوريو للمشاهدين ديالنا الا بغاو يجيو يتقداو من هذا المحل، فيه برومو، فيه تواب زويونين. هذا ما كان وليداتي، كنحبكم تنبغيكم دائما مع ربحه ام الايتام. جزاكم الله خيرا والى اللقاء.